اهلا اهلا استاذ وحيد. صح. أهلاً. شرف، تفضل. شكرا. مرحبا. اهلا كيف وسهلا. الصحة، شلونك؟ يا اهلين. عفوا منكم، بس بدي احكي كلمتين مع وفاء اذا موجودة. لحظة لنادي لك اياها. شرف، تفضل، اهلا وسهلا. حضرتك رافعة دعوى تفريد؟ وانت شو دخلك؟ اعتبريني محامي رفيقي. انت شو عم تحكي استاذ وحيد؟ ليكون في غلط. لا بابا، ما في غلط، انا بدي اتطلق وعندي ألف سبب. تاني مرة إذا سمحتي لا تقولي لي لا أتدخل بوائل، أنت بتعرفي إنه أنا رفيقه الوحيد. بعدين حضرتك متغيرة كتير. مو مشكلة، الحق علي، أنا كنت دافع عنك دايما. هلا شو المطلوب مني؟ مطلوب منك نتفاهم. على شو بدنا نتفاهم؟ مرة وجوزها بدهم يتطلقوا وخلصت القصة. يمكن بدك مأخرك ومقدمك كمان، ما؟ طبعا هذا حقي الطبيعي، حق سنين عمري اللي قضيتها مع واحد مثل رفيقك. بس أنت بست الرجلين حتى تجوزك، وأنا كنت شاهد. أنا ما بسمح لك تتجاوز حدودك. طول بالك استاذ وحيد، طول بالك. إذا بدك تطلقي بتطلقي بشروطنا وبس، أو بتضلك طول عمرك معلقة دايرة ورا المحاكم، ما حتستفيدي شيء. تحبي تعرفي شو هي شروطنا؟ أقول لك بلا، فكري وردي لي خبر. اوعي تفكري للحظة وحدة إني رح خليكي تستفردي بوائل. حكي معي أنا وبس. إذنك. استغفر الله العظيم واتوب اليه. هذا اللي كان ناقصنا، بهدلة المحاكم والشوشرة.